السلام عليكم. جو الصبح الجنين قلت خلينا ندير دور على الحوش قبل ما نخش في mood التصوير. عاد كلكم زابطينها مكنستي البراتيك، سنين عندي وتبارك الرحمن عليها، بها في دورة على الحوش كله. بما ان شفطها عالي، اول ما نحسها ان هي ضعفت شوية نزبط ان هي معبيه، على طول ندخلها لذاك الحمام، نفتحها طريقه سهلة وخفيفة على الاخر، نطلع لها شكيرتها ونجيب شكارة نايلون نحط فيها الغبرة. والحركة هذه ما فيش داعي تديروها في الجنان لان هي صغيرونه وما تحملش هلبة. وربي يبارك لقيتها معبيه شيء وشوية. بالله الناس اللي عندهم منها يكتبوا لنا في التعليقات هل هم استفادوا منها او لا، ومع العلم ان موجود منها هلبة في السوق. فمتاعيني اسمها فانتوم من براتيك، تجيبوا لي نوعية تانية وتقولوا لي مش زي اللي تشكري فيها. ركزوا على الاسم كويس، واهم حاجة النوعية. بعد ما غسلتها كويس بالصابون والليفه تجف شوية وتردوها مكانها. نقول لكم لو تبوا شكاره تانية يبيعوا في قطع غيارها ب5 دينار، لان هي حمله تنظيف. حمله تنظيف. جبت منتجات كوندور اللي عندي في الحوش كلهم، راهو جديات مريحات فوق ما تتخيلوا. كل واحدة نحيت لها الخيشه متاعها باش نحطها في الغسالة، مضادات للبكتيريا ما يعفنوش، وعرفتوا الريحة الشينه متاع الخيشه ما يديروهاش، ربي يبارك عليهم. غسلتهم وحطيتهم يجفوا ومشيت باش نكمل باقي حالي وحوالي. والسلام عليكم.